السلام عليكم اخواتي في الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه خديجه عبدي، كل ما يهمك ويفيدك. فان شاء الله في هذا الفيديو غتستافدوا او غتتعرفوا على واحد الوصفه اللي هي تقليديه عندنا في سوس و 100% تقليديه. فغنصوبوا الكسكس اللي كنسميوه حنايا باكساس، وهاد الخضره كما كتشوفوا راه كنسميوها بأوسين. فأوسين أو أفراس كيما كيسميوه عفوا بالدارجة. كاين اللي كيقول ليه جذور ديال اللفت، كاين اللي كيقول ليه أوراق ولا السيقان ديال اللفت. ف كنلقى بأن أفراس هو قريب لهذا المصطلح ديالنا اللي هو أوسين. فهما واحد كيما قلت لكم راه هما دوك الأوراق ولا دوك الجذور ولا دوك السيقان ديال اللفت. كناخذوهم كنقيوهم من دوك الوراق، كنغسلوهم مزيان حتى كيتنقاو من التراب، وكنقطعوهم على داك الشكل. فللاسف كان عندي الفيديو فاش قطعناهم وفاش قطعتهم الوالده ونقاتهم، وللاسف مسحته. كنظن انكم عارفين علاش كندوي. فكنقطعوهم كما قلت لكم، كنديروهم في الطنجره ولا في الكسكاس، في طنجره. كنديروهم مع الماء، فكيكون الماء ديجا مغلي، درنا فيه شويه ديال الملحه وشويه ديال الزيت وقطع ديال الدجاج. هذه هي الوصفه الاصليه ديال افراس ولا أسين. فنرجعوا قبل راه كنخلطوا مع داك أسين، كنخلطوا معاه اللفت. ديك اللفت نيت اللي كتكون فيه صغيره، هي كتكون صغيره ماشي كبيره، كتكون صغيره، وكنقطعوها دوائر وكنزيدوا ليهم جزر مقطع حتى هو على شكل دوائر. وهذا الكسكس اللي كنسميوه حنايا اكساس، فصراحه ما عرفتش انا واش سميتو بالعربيه. فهو كسكس كنصاوبوه في الدار وكيتصنع بالدقيق العادي اللي كنصاوبوا به الخبز. فكناخذوا الدقيق طبعا، من بعد ما كنغربلوه كنبقاو نرشوه بالماء اللي ديجا درنا فيه الملحه. وكما كتشوفوا الوالده راه كتبقى تحرك فيه، ماشي غتعجنو، وانما بحال قلتو باش توجدوا باش يكون لنا، او توجدوه باش نصوبوا فيه الكسكس اللي كيكون واحد الحبات ديال الدقيق، كيكونوا تقريبا كبار شي شويه على الحبات ديال البلبوله. فكما كتشوفوا راه كت كديروه بين يديها وكتبقى تحك داك الدقيق على حسب ما يكونش معجن، ولا كتفتلوا واقيلا هكا باش كيسميوها هكا باش كيسميوه بالعربيه. فصراحه انا بحال هاد المصطلحات اللي هما مثلا المصطلحات اللي متعلقين بشي حاجه تقليديه، فصراحه ما كنعرفهمش بالعربيه. غنكون معكم صريحه، حيت حنايا عايشين في واحد المنطقه اللي اغلب كلشي كيهضر بالشلحه، يعني ما عندناش حنايا ما عندناش هاد درايه بهاد المصطلحات. فكما كتشوفوا راه دابا غدوزهم في الغربال الغليظ اللي قلت لكم، غتبقى كما كتشوفوا ها هي، باش دوك الحبيبات الرقاق ينزلوا ليها. وما تبقى غتبقى تحكوا بيديها باش تخرجهم من دوك التقابي اللي كيكونوا غلاظين. كتستمر الوالده هنايا في نفس العمليه حتى كتكمل ديك الكميه اللي عندنا ديال الدقيق اولا العجين بمعنى اصح.
فكما كتشوفوا بهذه الطريقه راه تكون لينا داك الكسكس اللي كنقلبوا عليه، او فكنسميوه حنايا بالشلحه اكساس. فهو هذا. و دابا غدوز باش تغربلو في داك الغربال، عفوا، الرقيق. اون فوا كتغربلو كديروا في الكسكاس كيفور تقريبا 20 دقيقه على الاقل، حتى كنشوفوا بلي تغير اللون ديالو شي شويه، عاد كنزلوه. اول كنحيدوه من فوق الكسكاس، وكنضيفوا ليه ديك الساعه الزيت والملحه والماء. وهنايا كندوزو لديك الخضره اللي درنا في الطنجره، فكنضيفوا ليها اولا الكسكاس كنضيفوا ليها شويه ديال الزيت وشويه ديال الملح صافي. وهنا تذكير فقط، لانهم الاغلبيه ديال الناس كيسقيو هاد اللفت بالماء ديال التلبير، فكيكونوا شويه مالحين. لذلك من الافضل انكم تضيفوا غير شويه ديال الملح باش ما يجيكمش مالحين. الكسكس ديالنا ولا الكسكسو ديالنا من بعد ما تفور التفويره الاولى اللي قلت لكم تقريبا غياخذ لكم 20 دقيقه، عفوا فاكثر ماشي قل، على حساب غير كيتبدل شويه اللون ديالو. فكنكبوه في واحد القصريه وكنديروا له شويه ديال الزيت والماء اللي كيكون فيه كنديروا ليه اللي كنخلطوا معاه، عفوا، الملحه، وكنصاوبوه بالطريقه العاديه اللي كنخدموا به الكسكس. وهنايا التفويره الثانيه غتاخذ حتى هي شويه ديال الوقت، تقريبا نص ساعه. نص ساعه، ولكن عاوتاني خصكم تردوا البال بانه ما يتعجنش لكم، وهاد المده راه كافيه باش وها هو الطبق ديالنا من بعد ما طبلينا الكسكس ولا اكساس كما كنسميوه حنايا بالشلحه، سميتو اكساس اللي بغات تعرف سميتو. فكنسقيوه بديك الخضره ديال اللفت اللي خلطنا معها شويه ديال الجزر، وكيبقى طبق تقليدي 100% ديال الناس، سوس، وفي المنطقه ديالتنا بالاخص. فكيكون طبق اللي صراحه هو كيدفي، يعني ديال الموسم ديال الخريف وديال الشتاء، اي البرد بصفه عامه. فنتمنى ان الوصفه تنال اعجابكم، ولا كنتوا اول مره كتشوفوا هذه الوصفه وعجبتكم ما تنساوش انكم تضغطوا على لايك وتشجعوني وتبارطاجيو الفيديو لما لا مع اصحابكم وحبابكم، باش حتى هما يتعرفوا على هذه الوصفه التقليديه ديال الناس سوس. واذا كنتوا كذلك اول مره كتشوفوا القناه وعجبكم محتوى القناه، نتمنى انكم تشرفوني بالضغط على زر صابوني وسبسكرايب اشتراك وتشتركوا في القناه، وتضغطوا كذلك على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالنا. فهناك المزيد ان شاء الله.
وكنوصل الختام ديال هذا الفيديو، وكنقول لكم شكرا على حسن التتبع والوفاء، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وصفه جديده. فالسلام عليكم وتهلاو ليا في راسكم.